ماذا لو أخبرتك أن المريخ كان يشبه الأرض قبل ملايين السنين؟ المريخ الكوكب الأحمر أصغر من الأرض بنصف الحجم، لكنه يملك الجبل الأعلى في النظام الشمسي أوليمبوس، ارتفاعه 3 أضعاف جبل إيفرست. والأغرب، العلماء يعتقدون أن عليه أنهاراً وبحيرات جفت، وقد يحمل آثار حياة قديمة. ولونه الأحمر ببساطة بسبب الحديد الصدئ الذي يغطي سطحه.